يا سهر، ايه ده؟ ايه اللي موقفك هنا؟ انت بتراقبني؟ انا قلت ان انت مش عايزه تتكلمي فوق قدام، استنيتك هنا. انا جاوبت لك على كل اسئلتك، عايز تصدق صدق، مش عايز انت حر. ممكن تسمعيني؟ عمر ابني تعبان قوي، عنده كانسر، ولو ما وصلتش لحد من اهله احتمال يموت. لا حول ولا قوه الا بالله. طب انا ممكن اعمل له ايه؟ وصليه باهله. انت جبت منين ان انا اعرف اهله؟ عمر ابني لازم يتعمل له عمليه زرع نخاع، ده امله الوحيد عشان يعيش، ولازم حد من اخواته هو اللي يتبرع له. علي عنده اخوات؟ مالكش دعوه بعلي، وانا ماليش دعوه بالقصه بتاعتك. ربنا يشفي لك ابنك ويعطرك باللي انت بتدور عليه. ممكن تسمعيني يا حاجه سحر؟ اسمعني انت بقى، انا مش عايز اشوفك تاني، جاوبت لك على كل اسئلتك، وارجوك ابعد عننا بقى. انا بقيت لوحدي اهو. قاعد جنبك؟ لا خالص. هقولك حاجة بس تبقى سيكرت، متقولهاش لحد خالص. شور، في ايه؟ أنا سمعت مامي وبابي بيقولوا إني مش ابنهم. ازاي؟ اكيد بيهزروا، بيعملوا مقلب. لأ، هما بيدوروا على بابايا ومامتي الحقيقيين. أنا كنت عايزة أمشي بس هما لقوني. تمشي تروح فين؟ مش عارف. لا ما تعملش كده طبعا. ابقى اقولك لو عايز تمشي تعالى اقعد معايا. ما انت كده مش ماي كازن. عادي مش مهم، احنا كده بس فريندز. تفتكر لو بابايا ومامتي هياخدوني؟ بس ساعتها مش عارفة ألعب معاك ولا أشوفك. اكيد لا، هنتقابل ونلعب سوا عادي. عمر انت صاحي؟ بقولك إن هقفل دلوقتي وبكلمك تاني. باي. باي. علي اطلع فوق. عايزه العب شويه. بقول لك اطلع فوق دلوقتي. انت بتصور الواد ليه؟ عايز منه ايه؟ عمر ابني وعلي اتولدوا في نفس اليوم في نفس المستشفى، واقدر اقول لك ان انا شبه متاكد ان علي كمان كان في الحضانه زي عمر، مش كده؟ وافرض انت عرفت ازاي ان ابنك اتبدل؟ عمر ابني عنده كانسر، انا حكيت لحاجه صح كل حاجه، في تحاليل معينه عملناها اكتشفنا منها ان احنا مش اهله. الحل الوحيد ان عمر يبقى كويس ان احنا نلاقي اهله. مش جاي عايز اي مشاكل، كل اللي عايزه ان ابني يبقى كويس. ده لو ابنك، ده لو علي تسيبيه. وانا اعرف منين بقى ان انت مش بتكذب وكل ده حوار؟ وهحور ليه؟ معرفش. حضرتك ممكن تيجي معايا مستشفى الاورام اللي في اكتوبر وتشوفي عمر بنفسك. انا لو شفتك هنا تاني انا هخلي عمام الواد يتصرفوا معاك.